بتعرفي؟ عم فكر بهالكم يوم مر لعندكم وغير لون شعري. ليش مدام؟ والله لون شعرك كثير حلو. okay، بس تغيير لون الشعر بغير الشخصية. لا تغير لي لون شعري، أنا ما بحب غير لون شعري مثل عرباية بتغير لونها. mom، انتي هون؟ sorry ما شفتك. وكمان أنا ما شفتك. okay، ما شفتيني ولطشتيني لطشة هيك قدها. أنا لطشت شي؟ لطشت شي؟ mom شايفتك عم بتساوي شعرك. ايه حبيبتي، حبيبي جود الله يخلي لي اياه حفيدي، عزمني على سهرة مشان ما اسهر لحالي براس السنة، وراح اقعد عنده ومعه على الطاولة. okay، فيك الخير يا جود. حبيب قلبي. ساوي شعرك mom، ساوي شعرك.